بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. رجعنا لكم اليوم بفيديو جديد وشرح استراتيجية جديدة. الاستراتيجية هي بتعتمد على 3 مؤشرات مجانية ومتوفرة على منصة تريدنج فيو. المؤشر الأول هو مؤشر TVA Trend Volume Accumulation، والمؤشر الثاني اللي هو السوبر إيشيموكو، والمؤشر الثالث اللي هو الموبو باند. هدول 3 مؤشرات رح ندمجهم مع بعض للحصول على استراتيجية إن شاء الله رح تحقق لكم نسبة أرباح جيدة. طبعا للعلم هاي الاستراتيجية مشروحة باللغة الإنجليزية ونحن ترجمناها للغة العربية وحبينا نشاركها معكم. بالبداية وكالعادة بنحب نوجه تحية شكر وتقدير لكافة الناس المشتركة معنا بالقناة واللي عم تعلق لنا تعليقات إيجابية بتشجعنا لتقديم كل ما هو جديد، ومنشجع الناس اللي عم تشوفنا لأول مرة دعمنا عن طريق الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. طبعا شباب، أنا ما عندي إمكانية اختبار الاستراتيجية على الباك تيست، والسبب بذلك إنه ما عندي إمكانية تفعيل التريدنج فيو بسبب إنه بده بطاقة بنكية أو حساب باي بال مفعل، وهذا الشيء للأسف غير متوفر بالبلد اللي أنا موجود فيه حاليا. إذن هلا رح ننتقل مع بعض ونشوف مبدأ عمل هالاستراتيجية هي، وبنهاية الفيديو كالعادة رح نشوف طريقة إضافة وضبط المؤشرات. المؤشر الأول اللي هو بالأسفل اللي هو موبو باند، مؤشر النطاق، هذا رح يكون أول مؤشر تأكيد موجود عندنا. بنشوف إنه هذا المؤشر بيعطينا إشارات بيع وشراء، وبناء على هالإشارات هي نحن رح ندخل صفقاتنا في البيع والشراء. المؤشر الثاني اللي موجود عندنا هون هو مؤشر الإيشيموكو. هذا المؤشر رح نبحث عن إشارات البيع لما بيكون السعر أدنى من الغيمة مثل ما شايفين بهالمنطقة هاي، والغيمة باللون الأحمر. ورح نبحث عن الشراء لما بيكون السعر أعلى من السحابة أو الغيمة والغيمة باللون الأخضر. المؤشر الثالث والأخير اللي هو مؤشر TVA، مؤشر اتجاه الفوليوم. هذا المؤشر اللي راح نشوفه هون كمان، هذا المؤشر راح يأكد لنا إشارات البيع والشراء. إعدادات البيع راح تكون على الشكل التالي. إذن أول شيء بده يكون عندي إغلاق السعر أدنى من السحابة، مثل ما شايفين هون السعر تحول لتحت السحابة. 2، السحابة باللون الأحمر. إذن مثل ما شايف هون السحابة باللون الأحمر، طبعا ممكن يكون السعر أدنى من والسحابة باللون الأزرق مثل ما شايفين هون. فالشرط الثاني إنه السحابة تكون باللون الأحمر. 3، مؤشر الفوليوم بده يكون باللون البرتقالي. 4، اللي هو مؤشر الموبو باند. طبعا وفق الاستراتيجية اللي باللغة الإنجليزية إنه أنت لازم تنتظر ظهور إشارة بيع، تمام؟ ولكن أنا مع تجربتي هالاستراتيجية هي ودراستها بشكل دقيق تبين معي إنه أنت إذا بدك تنتظر إشارات البيع والشراء، بهذا الشيء رح يأخر عليك عمليات إيجاد الصفقات، ورح تروح عليك صفقات كتيرة أول شيء، وتاني شيء رح يظهر عندك بعض الإشارات الخاطئة. لذلك نحن رح نعدل هالاستراتيجية هاي وفق الشيء اللي رح نشوفه حاليا أمامنا. رح نلغي إشارات البيع والشراء ونضغط على موافق. هلأ الشرط الرابع اللي رح يصير عنا إنه هالمؤشرين هدول، المؤشر هذا اللي شايفينه باللون الأحمر والأخضر لازم يكون باللون الأحمر، والمؤشر الأصفر أدنى من المستوى 0. لاحظ عندي هون خط باللون الأسود، هذا هو المستوى 0. المؤشرين هدول بمجرد ما يقطعوا المستوى 0 فراح ادخل أنا صفقة بيع. لاحظ بهالنقطة هاي أو عند هالشمعة هاي قطع الخطين المستوى 0، فراح ادخل أنا بيع بهالنقطة هاي عند الشمعة هاي. إيقاف الخسارة راح يكون عند أقرب قمة وصل للسعر، أقرب تأرجح. لاحظ هنا عندي أكثر من شمعة. الربح للخسارة راح يكون 1 ل1.5، ونشوف انه كانت صفقة سريعة وحققت اهدافها بشكل مباشر خلال 3 شمعات. نحن حاليا عم نشتغل على الذهب على فريم ال5 دقائق. طبعا للعلم هي الاستراتيجية تعمل على كافة انواع التداولات، العملات الرقمية، الاسهم، وازواج العملات في الفوركس. ومثل ما شايفين نحن حاليا عم نشتغل على الذهب. راح نبحث على إشارة ثانية. بنشوف هون السعر أغلق أدنى من الشمعة، ولكن الشمعة باللون الأزرق، إذن راح نترك الإشارة هاي. طيب راح نبحث هون. بنشوف كمان عندي هون كان مؤشر السوبر إيشيموكو باللون الأزرق أو الأخضر، ولكن مؤشر الTVA باللون الأزرق. إذن راح ننتظر. مثل ما شايفين صار عندي تحول هون، تغيرت عندي الغيمة للون الأحمر، ولكن مؤشر TVA ما أعطاني إشارة بيع. إذن راح نتابع مع بعض. بنشوف انه بهالنقطة هاي اعطاني مؤشر
الإيشيموكو إشارة ومؤشر التي في أعطاني إشارة، ولكن مؤشر الموب باند ما أعطاني إشارة. رح ننتظر منشوف بهالنقطة هاي كافة المؤشرات أعطتني إشارة. أغلاق تحت الغيمة باللون الأحمر، مؤشر التي في باللون البرتقالي، ومؤشرات الموبو باند أدنى من المستوى 0. فرح ندخل بيع بهالنقطة هاي عند نقطة تقاطع الخطوط. إيقاف الخسارة عند أقرب قمة بهالشكل هذا. الربح للخسارة رح يكون 1 ل1.5، وبنشوف انه كمان كانت صفقة ناجحة وحققت اهدافها. هلا انت خلي يكون عندك قاعدة عامة انه نحن دائما لما بيكون عندي موجة هابطة اخذت صفقة فيها، فراح انتظر لحتى يصير عندي تحول بمؤشر الإيشيموكو من الاحمر للازرق، وبعدين راح اخذ لما بيتحول للاحمر مرة تانية راح اخذ بيع مرة اخرى. هلا راح نحكي عن اعدادات الشراء. اعدادات الشراء طبعا راح تكون عكس اعدادات البيع تماما. اذا لاحظ بهالمنطقة هاي، اول شيء بده يكون عندي اغلاق اعلى من الغيمة. لاحظ هون صار عندي اغلاقات اعلى من الغيمة. 2 المؤشر الغيمة او مؤشر الإيشيموكو بده يكون باللون الازرق، بنلاحظ هون اصبح باللون الازرق. 3 مؤشر التي في بده يكون باللون الازرق، اذا هون اصبح باللون الازرق. 4 خطوط مؤشر الموبو باند اعلى من المستوى 0، ومثل ما قلنا لكم الخط اللي باللون الأحمر والأخضر لازم يكون باللون الأخضر. إذا عند هالشمعة هاي نحن راح ناخد صفقة الشراء مثل ما شايفين هون بهالنقطة هاي. إيقاف الخسارة راح يكون عند أقرب قاع وصل له. الربح للخسارة راح يكون 1 ل1.5، وبنشوف إنه كمان مثل ما شايفين حققت أهدافها صفقة بشكل مباشر. راح نبحث حاليا على اعدادات شراء اخرى. اذا نلاحظ بهالمنطقة هاي اعطوني اشارات المؤشرين، مؤشر التي في ومؤشر الموبو باند، ولكن مؤشر الإيشيموكو لم يعطيني اشارة بسبب انه الغيمة باللون الاحمر. طيب راح نشوف هون بهالمنطقة هاي، هون حصل عندي اغلاقات ولكن المؤشر باللون الاحمر. راح ننتظر. حصل اغلاقات المؤشر باللون الازرق ولكن مؤشر التي في ما اعطاني اشارة. راح ننتظر كمان بنشوف بهالمنطقة هاي. لاحظ بهالمنطقة هاي تحققت عندي كافة الشروط. تمام، راح نشوف مع بعض. اذا اول شيء حصل عندي اغلاق اعلى من مؤشر الغيمة. 2 مؤشر التي في باللون الازرق. 3 الخطوط عند هالشمعة هاي بنشوف انه الخطين قطعوا المستوى 0 والخط باللون الاخضر، فرح ناخد صفقة شراء عند هالشمعة هاي مثل ما راح نشوف. اذا اخذنا صفقة شراء عند هالشمعة هاي، ايقاف الخسارة راح نحطه. طبعا لما بيكون عندي المسافة بعيدة مثل هالمسافة هاي، فبامكاني احطه انا لما بشوف عندي هون شموع كتيرة بنفس المستوى، فبامكاني احطه عن مستوى هالشموع هاي. الربح للخسارة راح يكون 1 ل1.5. شوف كمان انه كانت صفقة ناجحة وحققت اهدافها. اذا هيك شباب بنكون عرفنا اعدادات البيع واعدادات الشراء. هلا رح نتعرف مع بعض على طريقة اضافة المؤشرات هي وطريقة ضبط الاعدادات. المؤشر الاول اللي رح نضيفه هو مؤشر التي في مؤشر متوفر بشكل مجاني على منصة تريدنج فيو. هذا هو المؤشر اللي رح ناخده، المؤشر الاول. نضغط عليه. طبعا بعد ما نضغط عليه بهالشكل هذا راح نضغط على الاعدادات ونأجري فيه بعض التعديلات. طبعا راح نعدل المالتي من 5 ل3 ونضغط على موافق. المؤشر الثاني اللي راح نضيفه اللي هو مؤشر الموبو باند، كمان راح نبحث عنه بهالشكل هذا. راح نضيف المؤشر الاول مثل ما شايفين كمان مع بعض. بعدين راح نروح على الضبط ونأجري بعض التعديلات اللي حكينا عليها نحن كمان. مثل ما قلنا لكم اجرينا بعض التعديلات على الاستراتيجية الموجودة باللغة الانجليزية. رح نروح على الضبط بهالشكل هاد ونلغي بعض الامور اللي ما لازمتنا. رح نلغي هالخطوط هاي ونلغي لون الخلفية. كذلك الامر رح نلغي اشارات البيع والشراء، ورح نغير لون خط المستوى 0 الى اللون الاسود. بعدين رح نروح على الانبوت ونغير بعض القيم. طبعا رح نغير قيمة الكولر من 3 ل5، ورح نغير هاي القيمة من 13 ل20.
وراح نغير القيمة الأخيرة من 10 ل15 ونضغط على موافق. المؤشر الثالث اللي هو مؤشر سوبر إيشيموك راح نضيفه كمان، اللي هو المؤشر اللي شايفينه أمامنا. بعدين راح نروح على الضبط ونلغي فقط الخطوط هاي ونضغط على موافق. طبعا هيك شباب بيكون انتهى درسنا لليوم. تعلمنا اعدادات الدخول والخروج، وتعلمنا طريقة اضافة المؤشرات وطريقة ضبط الاعدادات. بتمنى من الجميع تجربتها الاستراتيجية هي على حساب ديمو او عن طريق الباك تيست، واعلامنا بالنتائج عبر التعليقات سواء كانت ايجابية او سلبية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.